بنتي شعرها اصفر، معلش يا مها، بس يا روحي، لا نفس نفس القطعيه وعينيها ملونه. اوه لا مش ممكن، نفس المواصفات. هل لك بلانس؟ مفيش حاجه كتير. صحي اشرف شاني ملونه. انا قاعد ساكت. تمشي تمشي الدنيا تمشي، تقف الدنيا تقف. ايه ده ايه ده ايه ده المواصلات اللي اطلعي بره اطلعي بره. ازايش الدنيا تمشي؟ الحقونا بيه. اكيد ابوها كان عسكري مرور. لا حاجة كده يا أرض تهدي معاك قد ايه. وكل بقى الايه نفر مننا نفر، ما هو نفر تلت كده صغير بنكلة. اقول ان انت كنت زبلة يعني صغير كده وانت صغير. ما تتكسفش يعني، ما نعيبش على بعضين. احنا وقفنا وقفنا دلوقتي، انت يا شوفي بقى ايه ما تنفعيش. واخد بالك؟ كل واحد مننا عايز يقول جملة يعني. يا ولا يا جميل يعني اي حاجه يعني. وهي حاجات كده ايه بتهدي يا ستنا، مفيش حاجه. خد من ده بقى لحد ما ايه يعني جت فرصه كده انت تقول لها انا بحبك. كلت حته قلم يا اشرف وما تفهمش القلم ده جه منين. واخد بالك؟ ترخ لقيت الاستاذ فكري بتاع زمان حكيت لك عليه.